لما أنت دما بزي فلات ميستركم نوالد التزارب ودات نعاكم دل أيامتي فقرنيا خاك تخون تخيل بتعمد فوتوات تخون تخيل إيفن سبيت كاك تخون تخيل يا جن كله نجار كازر كيف هبلكات نجرا لك كمالت إخواني فتم نقول نستيتي كتنجرم زي كبو خانت بتاعت اللويوم لما أنت ساتم كنجرك أيه اسكع موداتا حبير كان نحردات أنا خاوين كاك لما أنت جمير كاك كتبسلي خا فتم زي تزاربوا من نجارات انتي مخانم كتفلتيها أنا جن كواخا سبسكرايب كتكبر اللي راح يزدلي إذا كان لي سبسكرايب قبرنا ما كل جزيز لكم نفراوي ودكاك طعمو زخلو كقولتو زخلو حسابات وصديقة مني ختيل كان دما أنا حفت خاصة نايتية كل جزي نفراوي ودكاك طعمو خازخلو حسابات حيزل كازمة تسلزخونكو كل جزي فيديو تاتي لايك بمقبار تجمر كسع مودات حابير كان نتصنح قطتا نفتم حساباتي كعتولكا ودي ፍጹም قال كنغرا زي بلو ነገር ታለወ ድኽመቱን ጥንካሩን ፍጹም ክዛረባ يبلن بدخمت كان نجمر نقول انستيت الدخمت كاك تنقرا خلخا ويو طنكار ايو زفوت وزفقرو ودي بتعمي كحجزن زخل ودي الى حسيباتو زنبرت دكما مخان بالخون تأمر كجلت كله أمن إني جوانا خيا سوون ناس كاتبو نجاري قبل خون جزيري عمت يا وي كتفكر كاز جبران ناس كاتبو نجاريو الناس نجار زي كم زي اللي مسفلتت فتسوم كم زي هون كم مسفلتت فرا بحد جزيك الله يخلن جن قبل عليه خزنة برا ملكتان نقول لي سخيد كم كذا ما يتخبرك كم كذا بيتفرحك كان بفقريت مزازل كان تخون النبرت نجار بمولو أنا حجازيتو إيان سوني دكم يولو خانق زي يحجزو إيا قلي لا أتأمن بر ملؤ بملؤ ناتكاك نكارا أي تقبلون دخمتك كم سعرتك مسؤولي إزرايا أزي مخانو نعخا عوي لو تزفتر مازديو ولا دخمتنا الليكا كتكبرت دليها بسبيتك ولا لخانة دخمتنا الليكا كتفكرت دليها قدو لخا تشفينو كرأت دليها حدا جزيكن قلت أو تأثر إيكا جزي اللو يتدخمتك دكما مخانك كبرها لك تقبر كتباس حلهم مالتيو سلازم نقول دخمتك يزربن دخمت تدخم كتدخم كاكواسي بعلا بقلت أنا كتريا أو لو خانك زين نخجلت أمبر كم زلني أنا خمس إيلكا دخمتك تزارب من تحت أخوينك وقال ننعقدك يا تخيد تنكار خون بأمتن زلك هفتي زلك تنكار تاي أمدر بمهلا وقاسي أنس بخمس زحشك إيه ويكا باخذ بالتك إيلكا تناقر نقرات بمولهم نختم الزنكا زقابرو نقرات يوم أنا بخمس كحزك زخل عينة ودي إلكا كم تناقر قرايات تحسب كاودو ما زلك هافتي بزتناقر خا أطري بناتا بلانات بناتكا عطاوي دما هافتي كتساقيات المتوزن سواء كم زخم زلوا سلازي زياتا قبر خوت أقامي ولي تبل مالتيو ما باخن من قدي خبت لا زلخا ناتكا جنزب زتفقلو من قدي تستخخل زلخا انبر من متمتو لو تقيلن جنزب كاسلز تزارب كايا وي سلا كم زلني كم تلني سلاز بالكايا اتا طقمات تدلقو نخت قربك كم مخوانا حالفو اتتخكلن يزخوانا باريان كي تريكا سكبر نقر سلازخوانا رخمت كانت انكار خان نقول يزرابن خلاي نايكس خايوت فصوم كي تزارب يخا حدا لو عايش وداتس نزاناي لومي سبيتم وينا لومي فقرنيو بناي حلفتي فقرنيو ما بيلم كأنو زمكرو ولا بزي مقنا بقف ولا متادي زبال كم استقاقي خات تزاربو نقرنيو مش أو زخانة من قدك توصح خلهم وي زخانة توستابرسهم كفتار لكم كالوسي سيكسيس كم زكيرنا نيرنا مس العلم كزاربو يمكرو بتعم ورداتيو بتعم محفريو أي بهالن مس إكس خزنا بركة هيوة فقرن صلن كله نجار شعيو تعاتيو كنفت حداش كشجاجر زلوا مستحداش مسكونكا إتا حداش فقرنيا خب بناي وعلى من قدك تفكرك بناي وعلى من قدي نات كان نخد كون السنة تخكلنيا زخانة من النتا نختار إيه كمبر مسكالوت أقولتنا الناس أركا حلف تفكاريتي كم تقبر اللي نيرة حلف تفكاريتي كم تقبر اللي نيرة اندحرنا حلف تفكاريت كهيوتنا تريتمنت اندحرنا في أكلنا وأكت من الاستخليخة إتا نايلو مزلا فقرنيا خاقن إتا تخكلنيا زخانة من النتا ترحي أكتر إيه كتخل مسخاليتي فقرنيا خا مسناي قدم فقرنيا خا نانت أرخايا توعل اندحر داخوينكا حدا بوشتا نتدهالت يا تخيد نعايز يخونس نإكسو إذا فكر أنا بعليك خون عاي فقد اللي ياتبل السلامة وزنبرة فقرا وركبكم قس بقس نحرف فنك خيد نتحمسكم نتجاجكم نخدخدو زجابر نكاريو لازم إكس خهيوت أو شعو يلبك كتنافق كاي كبان أو حقفة خالي تقول حسكاس
ካሊት ጓል እንደገና ሕልፍቲ ፍቃሪኻ ክትዝክር ኣይግባእን እና ናይ ኤክስካ ህይወት ፍጹም ንናይ ሕዚ ፍቅረኛኻ ኣይንገርን እዩ። ሳልሳይ ናይ ገዛኻ ድኽመት ፍጹም ንፍቅረኛኻ ከይትዛረብ ኢኻ። ናይ ገዛኻ ጉድ ኣብ ገዛኻ ክውዳእ ኣለዎ። እዚ እውን ከምተን መጀመርያ ዝበልኩኻ ንፍቅረኛኻ ገዛና ከምዚ እዮም ገዛና ከምዚ ገይሮም ዝቢሎም ገለ ናበልካ ትዛረባ እንድሕር ኮይንካ ዓንዲ ሕቋኻ ከም ዝተሰበረ ጌርካ ሕሰቦ። ምክንያቱ ገዛና ደገፍትና እዮም። ካብ ገዛኻ እዩ ዝጅምር ናትካ ታሪክ። ንኣኻ ክተኽብረካ ንኣኻ ክተፍቅረካ ንዓኻ ዝሐሸ ቦታ ከም ዘለካ ኮይና ክትርኢ እንድሕር ዳ ትደልያ ኮይንካ ቤተሰብካ ሕዚ እውን ጠንካራ ከም ዝኾኑ ቤተሰብካ ከም ዝፈትዉኻ ቤተሰብካ ከም ዝሕግዙኻ እዩ ክመስል ዘለዎ። ፍጹም ምስ ቤተሰብካ ዝተቆራረፅካ እንድሕር ኮይንካ ድማ ፍጹም ኣይተልዕሎም ምንም ነገር ኣይትዛረባ። እንድሕር ና ቤተሰብካ ጉድለት ትዛረባ ኮይንካ ሰላማዊ ዝኾነ ህይወት ዘይብሉ ሕምስምስ ዝበለ ናይ ፍቅሪ ልምዲ ዘይብሉ ወዲ ኮይንካ ኢኻ ትረኣያ። ካብ ድማ ክብርካ እዮም ወለድኻ። ኩሉ ግዜ ችግር ጥራሕ እንድሕር ትዛረባ ና ወለድኻ ግደፎ ፀገም የብሉን። ኢቭን እኳ ና ማሓዙትካ ናይ ሕዋትካ ኢቭን እኳ ና ካልኦት ዘመድ ህይወት ሕማቅ ህይወት ማለት እዩ ትናገራ እንድሕር ዳ ኮይንካ ሰላም ዘይብሉ ሰብ ወይ ብሰላም ክነብር ዘይኽእል ሰብ ኩሉ ግዜ ጽቡቕ ዝኾነ ፍቅሪ ክመሓዳድር ለይኽእል ወይ ክረክብ ለይኽእል ሕማቅ ዕድል ዘለዎ ሰብ ኮይንካ ስለትረኣያ ሕዚ እውን ከምቲ ዝበልኩኻ መንዓቂኻ እዩ። ሽሕ ሃፍታም ኩን ገንዘብካ ደልያተ ዘይኮይና ምስ ቤተሰብካ ፍቅሪ ዘይብሉ ስኒት ዘይብሉ ሰብ እንድሕር ኮይንካ እዛ ጓል እዚኣ ብሙሉእ ልባ ኣሚናትካ ክትቀርበካ ኣይትኽእልን። ሕዚ እውን መንዓቂኻ እዩ። ከምቲ ዝበልኩኻ ቤተሰብካ ዘመድካ ዓሊትካ መሓዙትካ ዓንዲ ሕቆንካ እዮም ኣብ ፍቅራዊ ርክብ እና ፍጹም ናይ ገዛኻ ጉድ ከይትዛረባ ኢኻ። ራብዓይ ክሳብ ሕዚ ሰብስክራይብ ተዘይገርኩም ቻናለይ ሰብስክራይብ ግበሩ ኢኹም ምንም ኣይጎድለኩምን ንዓይ ክጠቕመኒ እምበር ንዓኹም ኣይጎድአኩምን እዩ። እቲ ራብዓይ ነጥቢ ድማ ክንነጋገር ኣለና ኢልካ ቀዲምካ ንጓል ኣይዝረብን። ጉዳይ ተሃሊካ ኣብቲ ትራኸብሉ ሰዓት ንራኸብ ኢልካ ኣብታ ሰዓታ ኢኻ ክትዛረብ ዘለካ። ኣቀዲምካ ንጓል ክንነጋገር ኣለና ኢልካ ያለኻ ማለት እዩ ዋላ ሽሕ ግዜ ተጥፍእ ዋላ ሽሕ ግዜ ብዙሕ ነገር ትግበር ኣዚራ እስኻ ጥፋተኛ ከም ዝኾንካ ገይራ መሊስካ ይቅርታ ንክትሓትት እያ ትገብረካ። ናይ ጓል ባህሪ ከምዚ እዩ። ምክንያቱ ገና ካብ ገና ጀሚርካ ክንነጋገር ኣለና ሎ ማዓንቲ ክትብላ ከለኻ ንነገር ከም ዝኾነ ኣፀቢቃ እያ ትፈልጥ። ኣእሙራ ድማ ምንም ነገር ኣይርስዕን። ኣብ ፍቅራዊ ህይወት ጓል ዝገበርካያ ፅብቕትን ሕማቅን ነገር ብሙሉእ ሴቭ ጌራቶ እያ ትፀንሕና ታጌረ ነይራ እስቲ ጥፋት መጀመሪያ ክእልሽ ትብል ናትካ ጥፋት ከዓ ትእልሽ። እሺ ኣነ ከምዚ ኣገይረ ኣለኹ ስለዚ በዚ ኣይክርዝ ክእል ኢላ ቅድሚ ሕዚ ሰሪሕካዮም ዝነበርካ ጥፍኣታት ደማሚራ ሓላሊኻ ብልኾነ መንገዲ ካብ ናታ ጥፋት እቲ ናትካ ጥፋት ዝበለፀ ከም ዝኾነ ክትርኢ እያ ትገብረካ። እና ንጓል ቀዲምካ ብስሩ ክንነጋገር ኣለና ኣይባሃለን። ነገር ከም ዝኾነ ፍሉጥ እዩና ብልኾነ መንገዲ ሓላሊኻ ናባኻ ስለተህዝሮ ኩሉ ዲቴል ፈትፊታ ሓሲባ ስለትመፅእ ሜስካ ተበዲልካ ከለኻስ ንምንታይ ስኻ ይቅርታ ሓታት ትኸውንና ጉዳይ ተሊካ ኣፍታ ቅፅበት ኣፍታ ሰዓት ምፅኢልካ ከምዚ ጌርኪ ስለዚ ትጥፍኣት እውን ንክትኣምነሉ እወይላ ኣሚና ንክትቀበል እትሓስቦ እተሓላልኾ መንገዲ ንከይፍጠር ንምግባር ዝጠቕመካ ነገር ስለዝኾነ ኣቀዲምካ ክንነጋገር ኣለና ከይትብል። ሓምሻይ مسكندي أوالد كم زنبركا فتصم كي تزاربي خانقول زين جرزي جعلنات مسيلكم تزاربوا ودات بايزوي بزحاتكم ما شرد زي خانكم تخانكم ترايحهم جن خمس تجاورو حنتو قال مسكندي والد ركب كم زنبركا ندحر تزارب كيا خوينكا صفن عصخانة فقرا وركب كتمسرت سيد خيل ما شرد زي خانة زي بس على ودي مسيلك خاطر رايح صباح نقول كم تن سلسة وي 4 وي 9 وي 20 الخانة والد كم تن نقدفو ونزلو أنا ونينا قا عجاي زي أياك تخون إلى أيات تحسب ديسانت ودو خوين كاكتر خلخا مالتيو بيت بقوال زواها بكا خبري بيت بكا خمي اف كم زبلاخا واو دس كبن هزيس مسمان نمقوال بقليلو يقراربن مسمان نمقوال بقليلو زمدنا يمسرتن أنا سعدلني أي إلا مساخا مخوانا كم عوي نقر نخطر يزقابره انت حرتو إلكا كم جاقننات وي كم جبد بكا أنا كم زكيرا خند زوقوالا توديقا خمس بيلا بفقرة حيزين قال همز اند حرتو بلا خوين كاقن ركاش كم زخوان كايكسم مع الزخ الامبر ناتكا جاقننات ناتكا تفكار مخوان قال كرأيا كي تتصبه اسوم نقرات زياتهم كرما حازة الزاري بكا يوم اند حرت فلت خوين كا
ውርደትና ለማመድካ ጸኒሕካ ማለት እዩ ካብ ሎሚ ጀሚርካ ፍጹም ከይትለምዶም ኢኻ እንድሕር ጌርካዮም ዘይትፈልጥ ድማ ከይትናገሮም ዝሓወይ ጓልየ ጓል መጠን ከመይ ዓይነት ስምዒት ከም ዝስምዐና ዞም ነገራት እዚኣቶም ክትዛረቡ ከለኹም ከመይ ጌርና ከም ንሪኢኩም ልገልጹ ቃላት እየ ዝነግረካ ዘለኹ እሞ ምንም መደገፍ ሓሳብ ኣየድልይካን ኣይትናገር ደስ ኣይብልን ማንም ጓል ትፈትዋ ኣይኮነትን 5 ነጥብታት ኣጸቢቅካ ሓዘኒኻ እንድሕር ጠቒመናኻ ኮይነን ትምህርተይ እንድሕር ጠቒምካ ኮይኑ እዛ ቪድዮ ላይክ ምግባር ከይትርስዕኻ ተኸኢልካ ጥራሕ ድማ ናብ ካልኦት መሓዙትካ ሼር ግበር ኢኻ ሰብስክራይብ ከይገበርካ ምውፃእ እሞ ይሕሰብን ሰብስክራይብ ግበር ኢኻ ኣብ ቀጻሊ እውን ካልእ ሓሳብ ሒዘልኩም ክመጽእ እየ ክሳብ ሽዑ ሰላም